bonjour. انا توتو. اهلا وسهلا، شو بتريد؟ انا جاي سجل اسمي مشان روح انطح. مشان شو؟ انطح، بدي انطح. طلبك غريب شوي مسيو، ليش جيت لعنا؟ سمعت انه بنقدم طلب هون اذا بدنا نروح ننطح. مصر يعني يا توتو؟ وين ومين؟ بسوريا. بسوريا؟ شو مجنون انت؟ يا الله ما تعصبيني، فهمت علي؟ سمعت انه بنقدم طلب هون وبنروح ننطح بسوريا، فهمت علي؟ فهمت عليك ايه، بس نحن هون غير اختصاص، خليني احكي لك مع المسؤول. يا الله تأخرت هيدي. حضرته المسؤول عن المكتب. نعم يا حضرة الأخ. أنا توتو، قالوا لي إذا بدي انطح تأجي لهون. أهلا وسهلا، تريد الآن؟ هلأ بهالتتة؟ أنا بتمنى انطح هلأ، لأنه قبل ما أجي لهون تارق بطن تلاماري وترتند وتراب، رح بج. مين بدي انطح؟ أنا. أي ياي يا جمجمتو، انكسرت جمجمتو، بطل بدي انطح. مش هيك قالوا لي انه بتون جهاد النتاح، قالوا لي مع بنات، كذبوا علي. جهاد النتاح؟ قصدك النكاح؟ ايه جهاد النتاح، الي ساعة بقول انا بدي انطح، إيه بس هي ما فهمت علي. انا توتو. قصدك كوكو. طيب رح نبعتك على الجهاد، هونيك انتو شطارتك. لوين رح تبعتني؟ على القصير. على القصير؟ على القصير؟ قصير. بطل بدي انطح. لا تفهم برجوف، لا تهرتي، لا تورتي، لا تورتي التاني، لا تهنتي. ترميل هيك بطل بدي انطح. شو بدك؟ بدي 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 بطل ست، لا تفهم ست. انتي ست عليهم. اوعى تنطحني.